هنيئا لكم أيها الطلبة وأيها الشعراء الوافدون إلى المنصة، هؤلاء المسؤولون والقائمون لهذه المدرسة إنهم قد فوضوا إلي أن أقدم إليكم بعض الأبيات. فها أنا أنظر إلى حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه، وفي الجانب الشمالي حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه، وهما من شعراء الرسول كما أنتم على علم تام وعلم جم. فأنا لا أريد أن أحول بينكم وبين هؤلاء المستمعين إلى أبياتكم، فإنهم لا يزالون يتشوقون إليكم، فإنهم ينظرون بكل شوق وبكل رغبة ولا يرغبون في ولا يرغبون في كلامي. فأنا أذكر كلام سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه، وهي قصيدة شهيرة. إنه قد قرض هذه القصيدة في مدح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فأنا إن شاء الله أقدم. فهو قال: أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. فأنا ألتمس من الجانب الأيمن، وهذا من قصيدة سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه، فأنتم إن شاء الله تبدأون بحرف الدال بإذن الله تبارك وتعالى. جزاكم الله خيرا. اسمي محمد أفضل من حزب حسان بن ثابت رضي الله عنه. دين يشيد آية في آية، دين يشيد آية في آية، لبناته السورات والأضواء، الحق فيه هو الأساس وكيف لا، الحق فيه هو الأساس وكيف لا، الله جل جلاله البناء. اسمي محمد عرباض من حزب سيدنا كعب بن رضي الله عنه. إلهي عبدك العاصي أتاك، إلهي عبدك العاصي أتاك، مقرا بالذنوب وقد دعاك، فإن تغفر فأنت لذاك أهل، فإن تغفر فأنت لذاك أهل، وإن تطرد فمن يرحم سواك. اسمي محمد إرباز من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. كل العلوم سوى القرآن مشغلة، إلا الحديث وعلم الفقه في الدين، العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين. اسمي محمد علي من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه. نماه بنو الديان في مشمخرة، إلى حسب عند السماء رفيع، وكان خليلي قبل سلطان ما رمى، وكان خليلي قبل سلطان ما رمى، إليه فما أدري بأي صنيع. اسمي محمد عادل من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. عليك صلاة الله ما لاح بارق، وما صفق الطير المحلق في السماء، وما حن مشتاق وما جاد صيب، وما أم بيت الله عبد وأحرما، فزيدوا عباد الله من ذكر أحمد، فيا فوز من صلى عليه وسلم.
اسمي محمد شهباز من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه. ما كنت أبكي الهالكين لفقدهم ولقد بكيت وعز ما أبكاني. سلفت له شمس النهار فأصبحت شمس النهار كأنها بدخاني. اسمي محمد تابش من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. نهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا. اسمي محمد صديق من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه. نعد المشرفية والعوالي وتقتلنا المنون بلا قتال. نصيبك في حياتك من حبيب نصيبك في منامك من خيال. اسمي محمد فاروق من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. لما التقينا والعيون نواظر سكت اللسان وعينها تتكلم. سكت اللسان وعينها تتكلم. تشكو فأفهم ما تقول بعينها وترد عيني مثل ذلك فتفهم. اسمي محمد ريحان من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله عنه. ما شئت كان وإن لم أسأ وما شئت إن لم تسأ لم يكن. خلقت العباد لما قد علمت ففي العلم يجري الفتى والمسن. فمنهم شقي ومنهم سعيد ومنهم قبيح ومنهم حسن. على ذا مننت وهذا خذلت وذاك أعنت وذا لم تعن. اسمي محمد زيد من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه. نسخت به التوراة وهي وضيئة نسخت به التوراة وهي وضيئة وتخلف الإنجيل وهو ذكاء. لما تمشى في الحجاز حكيمه فضت عكاظ به وقام حراء. اسمي محمد ساحل من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه. أرى لرجال الغرب عزا ومنعة وكم عز أقوام بعز لغاطي. أنا البحر في أحشائه الدر كامن أنا البحر في أحشائه الدر كامن. فهل سألوا الغواص عن صدفاتي. اسمي محمد جابر من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. يا من يعانق الدنيا لا بقاء لها يا من يعانق الدنيا لا بقاء لها. يمسي ويصبح في دنياه صفارا. هلا تركت لذي الدنيا معانقة هلا تركت لذي الدنيا معانقة حتى تعانق الفردوس أبكارا. اسمي محمد جنيد من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله عنه. رأيت القناعة رأس الغنى فصرت بأذيالها ممتسك. لا ذا يراني على بابه
वला ذا يراني به منهمك فصرت غنيا بلا درهم فصرت غنيا بلا درهم أمر على الناس شبه الملك. كن سائرا في ذا الزمان بسيره وعن الورى كن راهبا في ديره واغسل يديك من الزمان وأهله واحذر مودتهم تنل من خيره. هذه نار عبلة يا نديمي قد جلت ظلمة الظلام البهيم تتلظى ومثلها في فؤادي نار شوق تزداد بالتضريم أضرمتها بيضاء تهتز كالغصن إذا من ثنى بمر النسيم وكسته أنفاسها أرج الندي فبتن من طيبها في نعيم كاعب ريقها ألذ من الشهد إذا ما زجته بنت الكروم. اسمي محمد مستقيم من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه. مشية الخالق الباري وصنعته مشية الخالق الباري وصنعته وقدرة الله فوق الشك والتهم حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلمي. اسمي محمد شهباز من حزب سيدنا كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه. معيب أن تضاحكني نهارا وفي ليل الهموم تفر مني ظننتك من وعود النفس أوفى ظننتك من وعود النفس أوفى فسحقا للوعود وحسن ظني. يا من تعذر بالدنيا وزينتها يا من تعذر بالدنيا وزينتها الدهر يأتي على المبني والباني ومن يكن عزه الدنيا وزينتها فعزه عن قليل زائل فاني واعلم بأن كنوز الأرض من ذهب واعلم بأن كنوز الأرض من ذهب فاجعل كنوزك من بر وإيمان. نبي يرى ما لا يرى الناس حوله ويتلو كتاب الله في كل مشهد وإن قال في يوم مقالة غائب فتصديقها في اليوم أوفى زح الغد. دعي نفس التكاسل والتواني دعي نفس التكاسل والتواني وإلا فاثبتي في ذا الهواني فلم أرى للكسال الحظ يعطى فلم أرى للكسال الحظ يعطى سوى ندم وحرمان الأماني. اسمي محمد ساحل من حزب سيدنا كعب بن الزهير رضي الله تعالى عنه. يا حبذا الجنة واقترابها طيبة بارد شرابها الروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إن لاقيتها ضرابها. أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه
أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدمي لما خطرت به التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم. بمهجة الشاعر شرف الدين البوصري رحمه الله تعالى: محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمات والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفة الباري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للزيف مكرمة، محمد جاره والله لم يظم، محمد طابت الدنيا ببعثتها، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو همم، محمد خاتم للرسل كلهم. اسمي محمد سعاد من حزب سيدنا حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. من كل بيضاء أو سمراء زينتا، من كل بيضاء أو سمراء زينتا، للعين والحسن في الآرام كالعصم، يرعن للبصر السامي ومن عجب، يرعن للبصر السامي ومن عجب، إذا أشرن أسرن الليث بالغنم. منزه عن شريك في محاسنه، منزه عن شريك في محاسنه، على الأقوام كاهنهم، إذ اجتمعت عصائب كلهم، إذ اجتمعت عصائب كلهم من الآفاق مختلف النجور. رسول السلام عليك السلام، رسول السلام عليك السلام، فأنت الحبيب الرفيع المقام، يطيب بذكرك قلبي كما يطيب على شفتي الكلام. ما زلت أتبع أشياخي وأتعبه، حتى تذبذبت يا ابن الكلب بالنسب. أنا ابن زبة للقوم الذي خضعت خير القروم، فهذا خير منتسب. الله يرفعني والمجد قد علموا، وعدة في معد غير ذي ريب. بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. تروم العز ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي. علو الكعب بالهمم العوالي، وعز المرء في سهر الليالي.
ومن ضام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. تركت النوم ربي في الليالي، تركت النوم ربي في الليالي لأجل رضاك يا مولى الموالي. فوفقني إلى تحصيل علم، فوفقني إلى تحصيل علم، وبلغني إلى أفضل المعالي. اسمي محمد ساحل من حزب سيدنا كعب بن الزهير رضي الله تعالى عنه. يا صاحبي تقصيا نظريكما، تريا وجوه الأرض كيف تصور، تريا نهارا مشمسا قد شابه زهر الربا فكأنما هو مقمر. دنيا معاش للورى حتى إذا حل الربيع فإنما هي منظر. رميت نضاة من الرسول لفيلق، رميت نضاة من الرسول لفيلق، شهباء ذات مناكب وفقار، واستقنت بالذل لما شيعت، ورجال أسلم وسطها وغفار. اسمي محمد عثمان من حزب كعب بن سيدنا محمد. وزينا قسمة الجبار فينا، وزينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب، فإن المال يفنى عن قبير، وإن العلم باق لا يزال. لما رأيت أنواره سطعت، وضعت من خيفتي كفي على بصري، خوفا على بصري من حسن صورته، فلست أنظره إلا على قدري. روح من النور في جسم من القمر، كحلية نسجت من الأنجم الزهر. رأيت العلم صاحبه كريم، رأيت العلم صاحبه كريم، ولو ولدته آباء لئام، وليس يزال يرفعه إلى أن يعظم أمره القوم الكرام، ويتبعونه في كل حال، ويتبعونه في كل حال، كراعي الظأن تتبعه الصوام. فلولا العلم ما سعدت رجال، فلولا العلم ما سعدت رجال، ولا عرف الحلال ولا الحرام. محمد صفوة الباري ورحمته، محمد صفوة الباري ورحمته، وبغية الله من خلق ومن نسم، وصاحب الحوض يوم الرسل سائلة، وصاحب الحوض يوم الرسل سائلة، متى الورود وجبريل الأمين ضمي. ما يرتجون من القريب قرابة إلا لطاعة ربهم وهواك. هذه مشاهدنا التي كانت لنا معروفة، وولينا مولاك. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه، كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه، وجاهل جاهل تلقاه مرزوقا. هذا الذي ترك الأوهام حائرة، وصير العالم النحرير زنديقا. اسمي محمد عثمان من حزب كعب بن زهير رضي الله عنه.
قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة يوما وإن حكموا كانوا موازينا إذا ادعوا جاءت الدنيا مصدقة وإن دعوا قالت الأيام آمينا إنا لقوم أبت أخلاقنا شرفا إنا لقوم أبت أخلاقنا شرفا أن نبتدي بالأذى من ليس يؤذينا بيض صنائعنا سود وقائعنا خضر مراتعنا حمر موازينا. نظرت للنيل فاهتزت جوانبه نظرت للنيل فاهتزت جوانبه وفاض بالخير في سهل ووديان يجري على قدر في كل منحدر لم يجف أرضا ولم يعمد لطغيان. نزلت على الكراهة في مكان بعدت عن النعايا والشمال نثرتهم فوق الأحيد بكله كما نثرت فوق العروس الدراهم. ما لنا كلنا جب يا رسول أنا أهوى وقلبك المتبول كلما عاد من بعدت إليها غار مني وخان فيما يقول أفسدت بيننا الأمانات عيناها وخانت قلوبهن العقول تشتكي ما اشتكيت من ألم الشوق إليها والشوق حيث النحول. اسمي محمد خالد من حزب سيدنا كعب بن الزهير رضي الله عنه. لو أن طيرا كلفت مثل سيره لو أن طيرا كلفت مثل سيره إلى واسط من إيلاء لك التي سمى بالمهار من فلسطين بعدما دنا الفيء من شمس النهار فولتي. تركت لرحمة الرحمن نفسي تركت لرحمة الرحمن نفسي فما لي دون رحمته رجاء لقد قصرت في عملي طويلا وقد أخطأت والناس ابتلاء فإن يعفو بفضلة منه أنجو وإلا فالحساب هو الشقاء. إلهي والحياء يذيب نفسي إلهي والحياء يذيب نفسي إذا أدعوك ذوبني الحياء. أنا الإنسان في ظلمي وعجزي وأنت الله تفعل ما تشاء. يقول الشاعر السوري أنس بن الدغيم: آنست نارك فالتمس لخواطري قبسا يضيء القلب يا سيناء تربت يداي إذا حرمتك شافعا ومنعت حوضك أيها السقاء. يا أيها المكتوب في أعماقنا أنت الكتاب وكلنا قراء. يا ابن عبد الله ما بلغ الهوى منك الذي يرجو ولا الشعراء. كم غادر الشعراء من نظم وكم راحوا على طرق البيان وجاءوا وتظل في كل القلوب محمدا الصمت فيكم والكلام سواء. صلني فوافقني إذا لم ترض عنه صلني فوافقني إذا لم ترض عنه وصلي وترضى القبة الخضراء. وإذا قريش لم تسعك بيوتها وإذا قريش لم تسعك بيوتها فالشعب قلبي والفدى الأحشاء. يا أم معبد ليت قلبي خيمة يا أم معبد ليت قلبي خيمة لتدوسه بنعالها النزلاء.
ألا لا يعلم الأقوام أنا تضعضعنا وأنا قد ونينا. ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين. بأي مشيئة عمر بن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرينا. بأي مشيئة عمر بن هند نكون لقيلكم فيها قطينا. تهددنا وأوعدنا رويدا متى كنا لأمك مقتبينا. فإن قناتنا يا عمرو أعيت على الأعداء قبلك أن تلينا. إذا عض الثقاف بها اشمأزت وظلته عشوزنة زبونا. عشوزنة إذا انقلبت أرنت تشج قفا المثقف والجبينا. فإن حدثت في جشم بن بكر بنقص في خطوب الأقدمين. ورثنا مجد علقمة بن سيف أباح لنا حصون المجد دينا. ورثت مهلهلا والخير منه زهيرا نعم ذخر الداخرين. وعتابا وكلثوما جميعا بهم نلنا تراث الأقدمين. نامت نواطير مصر من ثعالبها فقد يشمن وما تفنى العناقيدا. نزلنا عن الأكوار نمشي كرامة لمن بان عنه أن نلم به ركبا. بعثت بالحق المبين تبثه في العالمين مبشرا ونذيرا. تدعو إلى الله العظيم بإذنه تدعو إلى الله العظيم بإذنه تمضي سراجا للعباد منيرا. كل الصلاة عليك يا خير الورى. كل الصلاة عليك يا خير الورى مسكا تفوح وإذفرا وعبيرا. رضا الوالدين للعبد عز وأماني. رضا الوالدين للعبد عز وأماني. روح الدعاء منهما بركة الأوزان. وحيق حبهما يشفي جروح الزمان. وفقا بهما تفز فهما نور البيان. نهاك عن الغواية ما نهاك وذقت من الصبابة ما كهاك. وذقت من الصبابة ما كهاك. وطال سراك في ليلة التصابي وقد أصبحت لم تحمل سراك. كأن فؤادي يوم قمت مودعا عبيلة مني هارب يتمعج. خليلي ما أنساكما بل فداكما. خليلي ما أنساكما بل فداكما. أبي وأبوها أين المعرج. جلبنا الخيل من أجأ وفرع. جلبنا الخيل من أجأ وفرع. تغر من الحشيش لها العكوم. حذوناها من الصوان سبتا. حذوناها من الصوان سبتا. أزل كأن صفحته أديم. مجاهد لعداة الله محتسبي. مجاهد لعداة الله محتسبي. جهادهم بزراب غير تدبيب. إذا الحروب بدت أنيابها خرجت. ساقا سهاب على الأعداء مسبوب. بلغنا السماء مجدنا وجدودنا. بلغنا السماء مجدنا وجدودنا. وأنا لنبغي فوق ذلك مظهرا. أتيت رسول الله إذ جاء بالهدى ويتلو كتابا كالمجرد نيرا. وجاهدت حتى ما أحس ومن معي. وجاهدت حتى ما أحس ومن معي. سهيلا إذا ما لاح تمت غورا. أقيم على التقوى وأرضى بفعلها.
أقيم على التقوى وأرضى بفعلها وكنت من النار المخوفة أو جرى